السلام عليكم اخواتي، مرحبا بكم معايا من جديد. نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم اخواتي يعني الملتزمات واللي كيلبسوا اللباس الشرعي ما نسيتكمش، جيتكم بهذا الفيديو هذا اللي هو رائع، فيه الصراحة موديلات زوينين بزاف، اللوينات والشكيلات ديال يعني الخمار واللباس الشرعي، يعني الفضفاض الواسع. كنتمنى يعجبكم وتستافدوا من هذا الفيديو ولو غير القليل. كيف العادة كما كنقول لكم دائما، نتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم ويكون هذا الفيديو يعني ينال الاعجاب ديالكم. هذا الفيديو فيه كما قلت موديلات زوينين بزاف، موديلات ديال الخمارات وديال الخمارات وديال العبايات باللوينات زوينين بزاف رائعين، لوينات الشتوية وصيفيه في نفس الوقت، يعني مخلط، فيه موديلات مخلطه. كنتمنى تستافدوا منه وتاخذوا منه افكار هكا بالنسبة للاخوات اللي كيلبسوا هذا النوع من اللباس يستافدوا منه ولو غير القليل كما ذكرت من قبل، وينال الاعجاب ديالكم الفيديو. شكرا لكم على المتابعة، كنشكركم بزاف الناس اللي كيتابعوني دائما وكيتسناوني نجيهم هكا بالجديد. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم اليوم، واذا عجبكم اخواتي ما تنسونيش كيف العادة من les likes ديالكم والاشتراك في القناة اذا كنتوا اول مرة تزوروا القناة ديالي، فضلا وليس امرا. ما تبخلوش عليا ايضا بالتعليقات الزوينة ديالكم اللي كتشجعني وتحفزني، ونخليكم مع الفيديو. شكرا على المتابعة والى فيديو مقبل ان شاء الله، فرجه ممتعة.